السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لاحظت بأن واحد المجموعة من التلاميذ عندهم مشكل في إنشاء المنحنى. دونك هاد la courbe, construction de la courbe d'une fonction, c'est une bête noire pour la plupart des élèves. Donc داكشي علاش قررت أنا ندير واحد المجموعة ديال الفيديوهات إن شاء الله. Je vais donc في هاد الفيديو je vais répondre à la question comment tracer la courbe d'une fonction numérique après avoir l'étudier, c'est-à-dire après l'étude de cette fonction. Bien sûr, on va utiliser le tableau de variation, on va utiliser les branches infinies, la concavité, التقعر، كل شيء يعني داكشي اللي الدراسة كلها في الخلاصة في نهاية التبريد تيكون سؤال construire la courbe، أنشئ منحنى الدالة. السلام عليكم. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. On passe à l'exemple. L'exemple, عطاونا واحد la fonction f définie par son tableau de variation. عطاونا tableau de variation وهاد الطابلو غنستنتج منه واحد المجموعة ديال الحوايج. أول حاجة يمكن نستنتجها هي لو دومين دو ديفينيسيون. كتلاحظوا هنا بأن في الطابلو كاين موان لانفيني، كاين بلوس لانفيني وكاين دو، وتحت دو عندنا دو تري باراليل. ما معنى ذلك أن هاد لا فونكسيون ني با ديفيني في دو. دونك دومين ديفينيسيون سي l'intervalle ouvert moins l'infini 2 union l'intervalle ouvert 2 plus l'infini. ممكن من هاد الطابلو أيضا نستنتج لي ليميت في لي بورن ديال الدومين ديفينيسيون. Les bornes شنو هما moins l'infini, plus l'infini, 2 à gauche, 2 à droite. La limite moins l'infini de f de x égale à 3, ça se voit sur le tableau. Aussi, la limite plus l'infini de f de x égale à 1, ça se voit aussi. Les limites au point 2 à gauche, la limite en 2 à gauche égale à plus l'infini. La limite en 2 à droite de la fonction f de x égale à plus l'infini. دونك ممكن هنا نستنتج لي برونش انفيني دو لا كورب ساف، يعني الفروع اللانهائيه من هذوك النهايات اللي حسبنا سابقا. مثلا ليميت في موان انفيني في اكس ايكال ا 3، اش كنستنتج هنا؟ غنستنتج دونك اون ديدوي كون ايسي اون اسامبتوت هوريزونتال. اون ديدوي كو لا كورب ساف ادمي اون اسامبتوت هوريزونتال d'équation y égale à 3، يعني مقارب افقي معادلته y يساوي 3 au voisinage plus moins l'infini، يعني بجوار moins l'infini. ما معنى voisinage moins l'infini؟ يعني في اليسار ديال المعلم، أقصى اليسار في المعلم. النهاية الأخرى اللي عندنا هي ليميت بلوس انفيني في دو إكس إيكال أ 1. لا ميم شوز أون انديدوي كنستنتجو من هاد النهاية كو لا كورب ساف أدمي اون اسامبتوت هوريزونتال d'équation y égale à 1 au voisinage plus l'infini. هنا voisinage plus l'infini. علاش؟ حيت عندنا هذه لا ليميت في بلوس انفيني دو في اكس عطاتنا ان نومبر ريال 1، يعني عندنا مقارب افقي معادلته y يساوي 1 جوار زائد ما لا نهايه. ليميت في 2 ا دغوات دو اف دي اكس ايكال بلوس انفيني، ليميت 2 ا غوش اف دي اكس ايكال بلوس انفيني. اش كنستنتجو هنا؟ بان عندنا مقارب عمودي، une asymptote verticale. Donc CF admet une asymptote verticale d'équation x égale à 2. دونك لي برونش انفيني راه نستنتجهم من الطابلو دو فارياسيون بلا ما نعرف هاد لا فونكسيون اشنو هي ليكسبرسيون ديالها. On passe maintenant à la construction de la courbe de la fonction. Bien sûr, on va utiliser le tableau de variation. Avant de commencer la construction, il faut bien sûr tracer les asymptotes. L'asymptote horizontale y égale à 3, voisinage de moins l'infini. Ici, j'ai construit une demi-droite, يعني رسمت غير نصف مستقيم هنا. Au voisinage plus l'infini, عندنا y égale à 1, une asymptote horizontale aussi. ثم عندنا واحد l'asymptote verticale مقارب عمودي x égale à 2. ثم في لو بوين moins 2 moins 1 عندنا واحد مماس، واحد لا طونجونت كتوازي لاكس لي زابسيس، يعني موازية محور الأفاصيل. علاش؟ لأن لا ديريفي كتنعدم في موان 2. دائما في طابلو دو فارياسيون إلا انعدمت لا ديريفي في شي عدد راه خصكم ترسمو مماس موازي محور الأفاصيل في هذيك النقطة. دابا غنبداو الرسم، غنبداو من اليسار لليمين، ديما كنتحرك من اليسار لليمين.
في اليسار عندنا هنا 3. هاد 3 اش كتعني هنا مبيانيا؟ كتعني إيكغيك إيكال 3، يعني المقارب. إذا من المقارب إيكغيك إيكال 3 غادي ننزل الدالة تناقصية ديك كرواسونت وغنهبط للنقطة موان 2 موان 1. غنمشي لداك المماس اللي مرسوم هنا بالزرق. وصلنا لهادو بوان موان 2 موان 1. دابا الدالة تولي تزايدية دونك كرواسونت وكتمشي لبلوس لانفيني. فين هاد بلوس لانفيني؟ يعني كطلع للفوق ولكن كتمشي محاذية لمقارب إكس إيكال 2. ثم الدالة كتولي تناقصية، كترجع تناقصية ولكن كتجي من بلوس لانفيني دائما عند المقارب العمودي إكس إيكال 2 وكتهبط وكتمشي لواحد. هاد واحد هذا بالنسبة لي مبيانيا هو إيكغيك إيكال 1 اللي هو لاسامبتوت أوريزونتال. دونك هاد الطريقة باش كترسمو الحالة دائما تحركو من اليسار لليمين. ودائما كنطرح سؤال في فوازناج موان لانفيني اشنو عندي؟ اش من فرع لا نهائي عندي؟ واش مقارب عمودي مقارب أفقي ولا مقارب مائل ولا فرع شرجمي؟ لا ميم شوز au voisinage plus l'infini كنطرح دائما لا ميم كيستيون. اشنو عندي اش من نوع ديال المقاربات ولا الفروع اللانهائية اللي عندي جوار بلس لانفيني. أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذا الفيديو وشكرا لكم.